بدأت أستراليا من اليوم تطبيق قواعد طيران جديدة تقضي ببقاء 2 على الأقل من أفراد الطاقم داخل قمرة القيادة في جميع الأوقات. وقال نائب رئيس الوزراء الأسترالي إن هذه القواعد تنطبق على كل طائرة تتجاوز سعتها 50 راكبة سواء في رحلة داخلية أو خارجية. وتأتي القواعد الجديدة بعد أن كشفت التحقيقات أن حادث تحطم طائرة الركاب الألمانية في جبال الألب الفرنسية أخيرا الذي أسفر عن مقتل 150 شخصا كان بسبب تعمد مساعد الطيار إسقاطها.